ادخل جوه الجامعه. رايح فين؟ احنا هنشمش الجو بعد كده نخش الجامعه. يا عم هو الجامعه دي بتاع يا عم هو يا عم ادخل شارب خمره وسجاير وريحته يا عم هو ادخل الجامعه ده جمالك انت ادخل. تعالى بس ادخل يعني اخش وشرب خمره كده جمالك انت يا عم انت تشتري بشرب ولا تشتري بعمل وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم الله يغفر يا عم ولا بيتكم ولا شاشه جمالك انت ولا الشيخ هيقول هننفذوه يا عم ولا اي لا انا اعمل قاعد اعمل عالي صوت يا عم والجامع على راسك جمالك انت ولو شارب الخمر اقعد هنا يا شيخ قاعد استنى تعالى بس الباب هنا 3 مرات لا كده 3 مرات 3 مرات بعد كده ممكن 3 مرات مضمضة الشيخ دخل الجامع شرب خمره وريحته سجاير وكان راجل بالسجاره ليه يقف يبعد عن جهره؟ لا صح لا صح ما تمشيش معاك يعني. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن لازم قلت لي خليه يصلي او دي نام في الصلاه. لا فترة يا عم اسكت يا عم. لا اكيد ما نمشي. قوم يا عم من نومك بالنور. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد له بالخير